ألف ليلة وليلة لازلنا نستهلكها نحن كنقاد وأيضا وأكاديميين وأيضا ككتاب. لذلك أجد ربما أستاذ في الإنجليزية أيضا تناولها 1001 Nights هنا درسها لأنها نص مريب. أعود إلى مداخلتي. إذا ألف ليلة وليلة من أهم النصوص التراثية التي وظفت في الأدب العالمي والأدب العربي. هي نص رقص على أنغام الحب، الحرب والخيال، وحمل بين طياته شخصيات أسطورية وأماكن عجائبية، نعم، وفضاءات عجيبة. فكانت مصدر إلهام للعديد من المفكرين والأدباء الذين يعتمدون على نصوص ذات أصول أنثروبولوجية ثقافية، معتمدين على سرد المغاير يشمل الفرد ويتمثل في حالاته الذاتية وتغرقنا دائما في تاريخها. تشبه رواية نجيب محفوظ، تشبه رواية أولاد حارتنا، لكن هذه الرواية حملت عناصر فضلت أن أقسم إلى العناصر هكذا: خزان رمزي ضخم يعكس هموم الإنسان العربي ورغباته، مخاوف، تطلعاته للعدالة، للحكمة، مزجت بين الواقع والخيال والتاريخ والأسطورة والمعقول واللا معقول، مما يجعلنا نفتح أبوابا واسعة للتأويل الأدبي والفني حول الحكايات الشعبية وأيضا إلى تأملات السلطة والمصير والمعرفة. كانت مصدر إلهام للمبدع نجيب محفوظ الذي وظف الموروث وجعله أكسجينا لروايته، معتمدا على أسلوب جمع بين الفلسفة وعلم الاجتماع، بين الرمزية والواقعية. اعتمد نجيب محفوظ أيضا في لياليه على عصرنة ألف ليلة وليلة حتى تتماشى مع قضايا الإنسان المعاصر، مع الإبقاء على طابعها الشعبي العجائبي واللمسة السحرية. نحن حينما نقرأ ألف ليلة وليلة نجد ماذا هناك طابعا شعبيا، مثلا السحر. بالإنجليزية نجد هوكس بوكس، هذه الجملة التي أصلها إسرائيلي ربما. نحن هنا ماذا في الأدب العربي نعتمد ماذا وصف آخر لهذه الجملة. أيضا حتى يتهرب الروائي نجيب محفوظ من المحاكمة الاجتماعية والسياسية التي يخشاها طبعا دائما من الشارع العربي، لذلك يحمي نفسه بالعودة إلى الرمز أو لاعتماد ألفاظ مغايرة. ونجد الشعراء هربوا لألفاظ مغايرة مثل أحمد مطر حينما يقول ربما، لما يقول جازما ربما الزاني يتوب، ربما الماء يروب، ربما يعمل الزيت في ثقوب، ربما شمس الضحى تشرق من صوب الغروب، ربما يبرأ إبليس من الذنب فيعفو عنه وهو غفار الذنوب، إنما لا يبرأ الحكام في بلاد العرب من ذنب الشعوب. دائما نستعمل لفظ خوفا من الآخر. أيضا طرح أسئلة وجودية حول العدالة، السلطة، الفلسفة، الحرية، المقاومة والفساد والمصير. وهنا استثمر الموروث في مادة روائية وجعلها وسيلة نقدية، من مادة روائية شعبية إلى وسيلة نقدية. اعتمد على أسلوب الحكاية المتداخلة، فنلاحظ تشابك القصص. أيضا الشخصيات كانت مثل شهرزاد، شهريار، العطار، الجني، جعفر الذي مثل الحاكم العادل الذي لم يستطع تحقيق العدل، سليم البغدادي المثقف، وصفوان كان رمزا للشر والطغيان. فكان سرد ألف ليلة وليلة سرد مفتوح، قصص بلا نهاية واضحة. أيضا فكك الموروث وأعاد ترتيبه بروح عصرية. اختبار الندم لدى شهريار في متاهة كابوسية. شهرزاد مثلت المرأة لدى طبعها، بخوفها، بغيرتها، هي أنا، هي أنت، وهي أيضا. إذا كان شهريار في متاهة كابوسية تنتمي إلى حكايات التاريخ التي تبدأ بخيوط هذه الشخصية، بحكايات مكملة لسرد المجتمع في ألف ليلة وليلة. كانت أيضا ألف ليلة وليلة قاسما لجميع اللغات، اعتمدت على التعمية، حملت باقة ظهور المواجع للشخصيات في النفس البشرية ولأبطال الرواية الذين بدأوا وكأن الموت ثيمة مرادفة قائمة في الحياة، وأن الظلم مرادف للمستبد. مزقت خيوط المدينة والشارع الجديد. أيضا جسدت ألف ليلة وليلة لنجيب محفوظ أهمية التراث، أهمية إحياء التراث والتأصيل والتأسيس
لثقافة الأمة. أيضا الرواية كانت مزيجا بين الفانتازيا والواقع وماذا الرمز. التحول من الخيال الرمز إلى الفلسفة، وهنا أطرح سؤال: هل الروائي بحق كان كاتب تاريخ؟ أيضا منح الشخصيات أبعاد نفسية وفكرية، وجعل الحاكم والعاشق والفقير والمثقف يعبرون عن مواقفهم الفكرية المتناقضة. وفي الأخير أقول: خاتمة الموضوع: يبدو الصمت إزاء البحث في تراثنا العربي المفقود وإحيائه وتجديده خطيئة في حقه يحاسبنا عليها التاريخ. ثم يبقى علينا أن نتأمل واقعنا صراحة دون هروب من مرارته. أما تحول الصيغة الاستعمارية المعاصرة من استعمار عسكري واقتصادي إلى غزو ثقافي، مما تنذر بخطر داهم ماذا استمرينا في سباتنا نحن أو أخذتنا الغفلة. لذلك وجب على المثقف ألا يستقيل من دوره وينتقد المعوج في السلوك والفكر بعيدا عن تخيلات الغربيين. وأقول دائما هذه المرة ليس لفلسطين، سأقول للجزائر التي حملت الكثير ولا زالت تشن حولها حملة شمعاء. أقول ما قاله الشاعر النيجيري المالكي: حي الجزائر هكذا بجدارة، فهنا الصدارة لا تزال صدارة. قل للمنازل فضلها أبشر، فقد ظل أن اتخذ الشيوخ قرارا إن عدت الأوطان بدون اسمها لا تظلموها، فالجزائر قارة. شكرا.